ارد اعترض. شلون قل الحسبة واصحاب الحسين وكان 70 العدد وانطو حفظ على 69 ما عندي اعتراض، بس عدد عباس واحد لا تكض. هو هالطر جيش تعداده الوف، طول رد الناب طبيهم عرض. هذا واحد ينحسب يا مسلمين، اذا على التاريخ واجب ننتفض. المثل عباس وحده نحسبه جيش، مثل ماكو حتى لو نفرض فرض. هاك اسمع مني راح احكي بدليل، حطها تركية بذانك واتعظ. بال7000 فارس على الفرات من نجا العباس قدام ركض. بال7000 فارس على الفرات من نجا العباس قدام ركض. بسيف عزرائيل ملحوم الكفيل، اخو زينب كان قافضهم قفض. بس ابو السجاد صدر له قرار، يا ابو فاضل عالجموع القى القبض. هو لو ما الله رايد ليموت، خيل ياهو بصدر ابو اليمه ترض. ياهو منهم يوصل الصوب الخيام، وطول زينب هاي زينب يلحظ. كان فر فلاكها عكس المدار، كان كض الكون وينفض نفض. كان ما قلناها مقطوع الجفوف، وما تجرأنا عليهن باللفظ. صاحنا العباس سكنة تريد ماي، نبت جفوفه لأن هز الأرض. ولهباه زغر جيش العدا بعينه، ولهباه كروا نحره والبيده. ولهباه الى بركان طق بالطف، ولهباه جهنم كان نفخ بالغاضريه. واسالكم الدفع.